السلام عليكم، انتم في مطبخ نريمان. اليوم حبيت ندير معاكم وصفه تكرفافين ولا العصبان، كل واحد كيفاش يسميها. نبداو بالمقادير ان شاء الله. عندنا اللحم، انا درت لحم بقري، اللي حبت دير اللحم غنمي. عندنا طوماطيش مصبره، عندنا فلفل عكري، عندنا القزبر، عندنا فلفل حار مرحي، عندنا الكمون، عندنا poivre noir فلفل كحل، عندنا l'ail الثوم مرحي ولا الثوم تاع الحب، عندنا un bol تاع السميد moyen، سما كل وحده كيفاش حبت دير كمية كبيرة، انا ندير كمية صغيرة. عندنا ملح، عندنا هنا النعناع frais، ولا تقدري تاني ديري بالقزبر الا ما عندكش النعناع، ولا ديري نعناع مرحي. عندنا طوماطيش مسكرفجه، عندنا بصل مسكرفج مع حار، ولا ديري حار هكذايا. انا درتو في الدار، من بعد ندير لكم الوصفة، انا درتو في الدار وحدي. عندنا لوبيا ماشطو، تندار باللوبيا ماشطو والعدس. صراحة باللوبيا هذه خير، خاطش العدس تجي ثقيلة. نبداو بسم الله. دركا نروحو نديرو، نبداو ب la sauce ان شاء الله. بسم الله. نبداو نديرو الزيت، نديرو البصل، نخليه يتقلى، نخليه هكذا البصل. نقلو معاها اللحم، خلوه يتقلى هكذا شوية، من بعد نديرو التوابل. نديرلو فلفل عكري مغرف صغيرة، نزيدلو كمون، نزيدلو فلفل كحل، القزبر، ديري une bonne cuillère مغرف تاع القهوة، قزبر مليح، شوية قزبر، نقليهم شوية، ندير لهم الماء، ومن بعد نزيد اللوبيا. بعد ما تقلاو ندير الماء سخون، نتغطى اللحم، ومن بعد نزيد اللوبيا ونخليه يطيب. نزيد له اللوبيا ماشطو، نغطيه ونخليه يطيب، ونروحو نجوزو نديرو تكرفافين. دوكا نبداو تكرفافين ان شاء الله. نديرو السميد un bol، انا درت un bol، كل وحده دير كيما تحب. ندير لها شوية طوماطيش. دير النعناع، تحب النعناع. نزيد لها فلفل كحل. التوابل كاع اللي درناهم في la sauce نديروهم هنايا، نديروهم في تكربابين. قزبر، كمون، التوابل هادو راهم يدخلوا لي في الفم راني نسعد. شوية الثوم مرحي، تقدري ديري تسكرفجي الثوم. ندير مغرف تاع فلفل احمر ولا فلفل عكري. ديري الحار، تقدري ديري الحار هذاك مصنوع تاع الدار ولا ديروا له هكذا تاع la poudre شوية برك. ندير الزيت، ندير الزيت قيس فنجان هكذايا تاع لاتاي. اسمع على حساب السميد. نزيد لها دي طوماطاش اللي بقات. الملح نسيت ما درتش. نزيد لها فنجان تاع لاتاي تاع الزيت. ونزيد الماء شوية هكذايا حرابش. من بعد نديروهم يفورو. كاين الناس اللي يديروهم خشان بزاف، انا ما نحبهمش، ما يجوني شغل كي ماشي طايبين. préfère نديرهم صغار هكذا خير. راهي تفور القدرة تاعي. ندير تكربابين، انا درت زوج مغارف هكذايا تاع صغار. كي تحطي سما تكربابين ما يتنحاو facilement. بسم الله. دركا نخليهم حتى يطيبوا مليح هكذا، يفوروا حتى يطيبوا. كي طيب la sauce نديروهم داخل la sauce. كاين اللي يطيبوهم داخل la sauce، انا نفورهم. سما كل واحد والطريقة تاعو. حنا نوري لكم كل وحده توري الاخرى الطريقة تاعها كما حبيتي. دركا نخليها طيب، ومن بعد كي طيب نولي لكم ان شاء الله. راني وليت لكم البنات بعد ما طابت la sauce ديالنا. درت تيكربابين داخل la sauce، تقدري تخليهم يطيبوا. انايا نحيهم كي طيب la sauce نغطسهم في la sauce. درك نعمر لكم شوية. البنات درتو في صحن التقديم، جا ما شاء الله. اسمها اكله تقليدية، واللي عجبتها الوصفات ديرنا j'aime وتشارك في القناة. السلام عليكم.